يعني يا حكومة فلسطينية هذا القرار المستقل الوحيد اللي بدك تعمليه، بدك تستقلي في الوقت. كل بلشت المشاكل توصلك، الناس تصيح من موضوع فرق التوقيت. من أول دقيقة، كيف؟ وحياتك من أول دقيقة. فصيفي وشتوي بتفرق، والله بتفرق كتير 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 كتير. هاي الساعة مربوطة بكتير شغلات، مربوطة بحياتنا بأرواحنا. يعني صاروخ إنذار ينزل على بناية في غزة ويقولوا لهم معكم ساعة، والجماعة يكونوا على الصيفي وهدوك على الشتوي. عشان تعوض الساعة بالحالة الطبيعية بدك من 3 أيام لأسبوع ليزبط نومك. هم هيك المواطن الفلسطيني بالنسبة لهم عبارة عن حبة بطاطا وحاطينه في هالنار. كل شوي كيف إمك وإمي تيجي بتنغزها بتشوفها لساتها استوت ولساتها يابسة، وكل شوي بيعطوا قرار وبيجوا بينغزوا في المواطن، استوى المواطن ولساته عايش. والله لساته بيتحمل بعد. يا الله أكبر. إذا هسا الجيش بيجي بيحكي ممنوع التجول من الساعة 6 ل8، هو بكون يحكي على توقيته ولا توقيتنا أصلا؟ ساعة اليد اللي مش مربوطة في الإنترنت هاي بالنسبة لك نعمة، هاي ما بتتغيرش. هاي لا علاقة في الاحتلال ولا علاقة في ساعة صيفي ولا شتوي. أحمد، أنا مستعد أرد أحكي لك، أتحداك بعد 10 سنين أرد أصور أنا وياك أظل أكتب لنا عمر بودكاست ونحكي عن الوقت وما تغيرتش وما انحلتش المشكلة. يسعد أوقاتكم. أنا اسمي سامر خويري، أنا صحفي في مدينة نابلس شمال الضفة الغربية المحتلة. بعمل في المجال الصحفي تقريبا من 25 عام في مجالات مختلفة، وحاليا أنا مذيع، إضافة إني ناشط على منصات التواصل الاجتماعي. حديث اليوم مع تقارب ومع العزيز أحمد بيقاوي كان له علاقة في موضوع تغيير الساعة اللي هي الصيفي والشتوي. قديش هاي الساعة مش بس 60 دقيقة، هي ممكن يكون لها انعكاسات على كل تفاصيل حياتنا. والأمر أكبر من مجرد تغيير وقت، الأمر متعلق بكينونة فلسطينية ومتعلق بعلاقة مع الاحتلال الإسرائيلي. وحكينا كتير عن الأمور أعمق من مجرد تغيير الوقت إلى وضع المجتمع الفلسطيني، وقديه إحنا للأسف الشديد في بعض من الأحيان ضايعين. الساعة هاي ضيعتنا، بطلنا نعرف وقتنا، وللأسف ساعدت في ضياع المجتمع. الحل بشكل واضح وصريح إنه نوقف أمام أنفسنا ونكون صريحين مع حالنا ونعيد تقييم أنفسنا بشكل سليم وصريح، وساعتها تغير الوقت ولا ما تغير إحنا صح. لكن إذا ضلينا هيك كل مرة حنضل نسأل قد الساعة. تحية طيبة. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البيقاوي وضيفي لليوم العزيز سامر خويري. في كل سنة بصير في لخبطة في مناطق الضفة الغربية وفي غزة عند الفلسطينيين تحت الاحتلال، سواء في الداخل في الضفة في القدس وفي غزة، حسب قديش مستوى الانخراط في الإطار خارج الإطار اللي هم عايشين فيه. قبل سنين قامت بقرار من السلطة الفلسطينية ما بين قوسين بالاستقلال عن التوقيت الإسرائيلي، وصار فعليا في فارق وقت من كل عام بكون موجود. هذه السنة فعليا في فارق وقت لمدة أسبوعين رح يكون ما بيننا وبين مناطق الاحتلال والمناطق اللي بتخضع لسلطة مباشرة من الاحتلال. هذا العام مثل كل عام في مشاكل كتيرة. سامر خويري في برنامجه الإذاعي فعليا بتلقى الكثير من المشاكل رح نتعرف عليها، ولكن أيضا فعليا بعتقد في مشكلة إضافية هذا السنة تحديدا، أنه تحديدا مناطق الضفة الغربية مثل طول كرم يعني تحت إدارة مباشرة حاليا من قبل الاحتلال. فحتى في سؤال موجود وحاضر، إذا الاحتلال اليوم بمنع التجول هو بمنعه على توقيته ولا على توقيتنا؟ وهذا السؤال يمكن سؤال فج، ولكن بيعكس مستوى السيادة اللي تأملنا أنه نحصل عليها أو نعبر عنها بالقرار هذا. القرار بالفعل صحيح موجود في كثير من الأماكن، بيأخذ تعبيرات سياسية، تعبيرات اقتصادية، وتعبيرات اجتماعية. رح نجرب نتعرف عليها في هذا الحوار، ورح نجرب نخوض أكثر بتفاصيل مجتمعنا وتحدياته كيف بتعامل مع فارق التوقيت خلال هذه فترة الأسبوعين. قبل ما أبلش بدي أشكركم على اشتراككم في قناة اليوتيوب وقنوات الاستماع، وشكرا على مشاركتكم هذا المحتوى مع كل حدا مهتم فيه. شكرا على مشاركتكم معي ومع صفحات تقارب الموجودة في وصف الحلقة، أفكاركم، مقترحاتكم للمواضيع والأسئلة ومقترحاتكم للضيوف. وشكرا أيضا لكل من يساهم في استمرار تقارب ودعمه من خلال الرابط الموجود في الوصف. وبهيك منبلش. أنا مش كتير بالتكنيكال، خلينا نشوف الصبايا شو بدهم يحكوا. وين الصبايا؟ مرحبا، سامعاتني؟ يلا هلا دقيقة، إحنا نزلناهم اليوم خصوصي، هم أوف اليوم كانوا. والله والله الإضاءة كيف؟ ممتازة، والله متوصين فيك على الفيو الآخر. أما أنت فعليا يعني منتج سينمائي.
هي أول حلقة باستوديو هالقد. لا ممتاز. بعدين هو البودكاست كسر لكل القواعد تبعتك أصلا أنت متعود عليها. هلا إن شاء الله كمان لا والله مش ظابط يا أحمد. خلص مشكورين، يعطيكم يلا العافية، أنا كل عام بركو. وانتم بألف خير. وأنت بخير، شكرا لكم، إحنا جاهزين. واحنا من زمان مبلشين. سامر انت هالقد بتحب التفاصيل، يعني انت وصيتهم يهتموا لك بالكادر والإضاءة من قدامك والزريعة وكذا. طيب يعني إحنا إذا بلشنا نقول بسم الله الرحمن الرحيم، كل عام وأنت بخير وكل عام وشعبنا بألف خير وأهلنا في غزة ورحم الله الشهداء جميعا. والله عملنا الصحفي بيلزمنا كتير، لأنه بصراحة الصورة بتحكي، وكمان هي بألف كلمة مثل ما تعلمنا في الصحافة. وبرضه بصراحة في ظل السوشيال ميديا يا أحمد الناس صارت كتير تدقدس على التفاصيل، يعني الكادر والإضاءة والصوت، وإذا حدا تحرك وراك، وإذا أنت لبستك مش مبينة، وإذا النظارة عاكسة، فبيسيب المضمون وبروح بصير يتقاتل معك في الشكل. فإحنا بنحاول قدر الإمكان، وبعدين يعني إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه، فإحنا يعني حبينا قدر الإمكان في أول تجربة لي حقيقة في بودكاست مع صديق وزميل عزيز زيك، إني أنا طلبت من زملائنا في إحدى شركات الإنتاج في نابلس، شركة درة، وأنا يعني هون بيسعدني أذكر اسمهم، وهم على كل حال منتجين نزيف التراب، مسلسل نزيف التراب اللي بيطلع في الجزء الثاني. طلبت منهم والله، وحقيقة يعني أبدوا هاي التقنيات المميزة، وهي كلهم موجودين وبيتبعوك. الله يعطيكم ألف عافية وشكرا الله لهم، يسعدك. ممنون الله لك. يسعد قلبك. أما أنت تسلم. فعليا هو فكرة البودكاست، أنا اللي بس بحاول فيه قدر الإمكان إنه نتخلص من القواعد اللي موجودة. يعني أنت صحيح. إذا أنت لسه بالمجال الإذاعي أكتر من تلفزيوني، وبتعرف التلفزيون الضوابط فيك عظيمة كتير يعني صعبة، فالإذاعي لسه فيه هيك أكتر وأكتر. بس صار واضح لي ليش هالقد الاهتمام بالكادر وبالإضاءة وبكذا من ورا الشركة. يعني الله يعطيهم ألف عافية وشكرا. الله يعافي عمرك يا ربي، كل سنة وأنت سالم مرة. وانت سالم يا رب. كل بلشت المشاكل توصلك، الناس تصيح من موضوع فرق التوقيت. من أول دقيقة، كيف؟ وحياتك من أول دقيقة. شو اللي صار؟ اللي صار إنه أول امبارح بالليل، أو أول امبارح بالليل أظن صحيح، اتغيّر التوقيت. إيه. وإحنا كنا يعني أنا وعائلتي كنا نازلين على البلد نجيب أغراض، ورجعنا متأخرين على البيت، ومش مصليين صراحةً التراويح. فزوجتي بتقول لي: "ما ضلش الفجر إلا ساعة." يا دوب نلحق، باقول لها: "لأ ضل ساعتين، الساعة غيّرت." ما استوعبتش هي في الأول شو، باقول لها: "لأ الساعة غيّرت، الجوال غيّر." لأنه للأسف دولة الاحتلال غيّرت ال عندها دخلت على التوقيت الصيفي، ومعظم الجوالات تقريبًا اللي بيستخدموها الفلسطينيين مشبوكة على النظام الإسرائيلي، وزادت ساعة، فالناس فعلًا اتخربشت. اللي بيضحّك الناس اللي كانوا نايمين، أنا كنت صاحي ومدرك، الناس اللي كانوا نايمين زمّر جوالهم على أبكر من ساعة من الوقت، وقاموا واتسحّروا وممكن صلّوا ولسه ما أدّنش. طَب يا عمي شو صار؟ وبلش يكتبوا على الفيسبوك: يا جماعة الخير تسحّرنا مرتين ولسه الفجر ما إجا. وبلش يكتب، أنا حطيت تعليق على صفحتي كتبت لهم: ما حدا استفاد من تغيير الوقت إلا اللي تسحّر مرتين. وخُذ تعليقات من الناس، وبدأت هاي القصة، وكل شوي حد يبعت على الجروبات: قد إيه الساعة يا شباب؟ الساعة 7 لأ، 8 لأ، 6. يا عمي شو صار؟ يا عمي هي في التوضيح، ادخل على الجوال، اعمل الإعدادات. طَب يا عمي عملت الإعدادات ردّت رجعت لحالها. ولهلّأ لسه الناس كل ما تنزل على البلد بتسألك، ورح تضلها تسألك لإمتى؟ ل12/4. ليه 12/4؟ لإنه الحكومة الفلسطينية قررت تغيير الوقت إلى التوقيت الصيفي يوم 12/4، يعني لسه بيفضل أسبوعين على الأقل يا أحمد. وهذا السؤال باوعدك كل يوم ينسأل: قديش الساعة هلّأ؟ صلاة العيد رح يصير فيها خربشة، العودة للدوام رح يصير فيها خربشة، المدارس رح يصير فيها خربشة، التوقيتات. فعلًا، فعلًا، فعلًا هاي المشكلة أنا ما باذكر إلا كل سنة بنعاني منها مرتين، في الصيفي وفي الشتوي. لمّا يصير تغيير من الصيفي للشتوي راح يصير فيها مشاكل، ويضل الناس أسبوع، ويصيروا الطلاب يتأخروا عن مدارسهم، أو ينزلوا أبكر، أو مش عارف إيه، والموظف ترن عليه يقول لك: ليه يا عمي بيفضل ساعة؟ يا عمي ليش اتأخرت عن وقتك؟ حقيقةً إنه إرباك، إرباك شديد، وأنا ما بامزح، على بساطته، لكن كتير حيوي لإنه بيتعلق في حياة الناس اليومية. وللأسف الشديد يعني إذا بدنا نعتبره إنه إحنا في بعض الأحيان صارت الناس تقول لك: يا عمي خلص لمّا بيغيّروا الاحتلال غيّروا.
يعني يا حكومة فلسطينية هذا القرار المستقل الوحيد اللي بدك تعمليه، بدك تستقلي في الوقت. لأنه أحمد أنظمة الجوالات معظمها مربوطة بعيار دولة الاحتلال. يعني لمّا بتروح على السيستم بدك تختار الوقت يا تحطّه يدوي، يا بدك تروح تختار دولة مثلًا إمم، عشان تربط مع الواتساب، عشان صح، تربط مثلًا كتير من الجوال بيدخل في كتير من التطبيقات. فأنت قدّام 00970 اللي هو فلسطيني، أو 00972 اللي هو إسرائيلي. فالناس يعني سابقًا قبل ما يُعتمد الكود الفلسطيني كان كلّياتهم عاملين واتساباتهم وعاملين كل التطبيقات. لمّا كان يطلب منّك رقم الجوال تحط أنت الرقم الإسرائيلي اللي هو المقدمة 00972. فكتيرين من الناس ما عندهم عفوًا هالتقنيات على بساطتها برضه ما نفكّر كل الناس شاطرين في التكنولوجيا، فبيضلها زي ما هو. غيّر الاحتلال بيغيّر جواله، ما غيّرش بيضلها زي ما هو. السلطة غيّرت برُد بده يصير متحيّر، أرُد أرجع والّا أضل والّا مش عارف كذا. ففي شغلات بتضحّك منها إنه كتيرين من الناس خلص اعتمد التوقيت الشتوي ليل نهار، أو الصيفي ليل نهار. أو بيقول لك يا عمي هالسلطة والحكومة تعمل مثلًا زي الأردن اللي اعتمدت أظن توقيت صيفي على مدار السنة أعتقد، ما باعرف إذا أنا دقيق في هاي المعلومة. وفي دول كثيرة برّا خلاص اعتمدت على توقيت معيّن لا صيفي ولا شتوي. الناس بتصير كتير من التعليقات أحمد بيقول لك إحنا مش دولة صناعية عشان إحنا والله الساعة بتفرق معانا، والله زي اليابان سعة الإنتاج بتزيد الدخل. إحنا عفوًا يوم كامل بيروح من حياتنا وأيام كاملة وسنين راحت من حياتنا. لكن مع هاد ما باقلل من أهمية حقيقةً موضوع الوقت وهاي الساعة وحالة الإرباك المجتمعية والسؤال الدائم أول ما يسلم عليك واحد قديش الساعة؟ سامر عم بيجيك notifications على التليفون أو في حدا بيرن عليك؟ هلّأ لأ. لإنه الصوت عم بيروح وبيرجع. والله؟ بس شوي هيك. غريب. لأ ما أنا هسّه فاصل. رجع، هسّه رجع. أرُد أعيد يعني؟ لا، لا، لأ تمام، أنا باضبّطها تمام. أنا قُلت لك هون أنت حُر. طيب. في البودكاست في بودكاست تقارب تحديدًا أنت حُر بالكامل فعليًا. الله طَب بدي يسعدك يا رب. أسألك، هو فعليًا أنت قاعد بتحكي على رمضان، وهو هيدي السنة داخل علينا برمضان، بس من مكان تاني كمان يعني في خطر لي في طول كرم. فأنا لمّا قاعد باحكي مع ناس في طول كرم، إذا هسّه الجيش بييجي بيحكي ممنوع التجول من الساعة 18:00 لل20:00، هو بكون يحكي على توقيته والّا توقيتنا أصلًا؟ يعني هي لسه قصة تانية، بتكون زي كإنه انفضحنا هاي المرّة بكل فكرة الاستقلال تبعنا. هو للأسف الاحتلال الإسرائيلي فعلًا في عمليته وعدوانه المستمر على أهلنا في طول كرم وعلى جنين، وللعلم اعتبرها يعني شبه مناطق إسرائيلية وما تستبعد يطبق عليها كل القوانين قريبا. فطبعا هو لما بيحكي الجنود بالنسبة لهم هم بيحكوا عن وقتهم، هم بيحكوا عن وقتهم. وساعة مرات بتفرق، وساعة بتفرق كتير. يعني لا سمح الله إن ممكن يكون في هدم أو قصف أو تهجير أو مداهمة، طبعا هاي الساعة بتفرق. وبرضه هم رح يورطوا بنفس القصة، قصة إنه بفضل ساعة ولا ساعتين. وساعة برجع بقول بهيك ظرف. يعني شفت امبارح مثلا في لبنان لما أعطوهم إنذارات إنه بدهم يقصفوا بعض البنايات في الضاحية الجنوبية. فشوف هالوقت قديش أنت بتحكي عمالك عن أعمار بشر. يعني ممكن حدا يتأخر بفكر إنه بفضل ساعة ممكن يموت، البناية تنزل عليه، الجيران اللي تحتيه. لهالدرجة الأمر والله بارجع باقول لك إمم. فعلًا. يعني أنا استغربت من اختيارك للموضوع، لكن لمّا حضّرت وفكّرت وشِفت اكتشفت إنه هاي الساعة مربوطة بكتير شغلات، مربوطة بحياتنا، بأرواحنا. يعني صاروخ إنذار ينزل على بناية في غزة ويقولوا لهم معكم ساعة، والجماعة يكونوا على الصيفي وهدوك على الشتوي. تخيّل أنت شو المجزرة اللي بدها تصير. شوف بطول كرم لمّا بيدخلوا عمارة وعمالهم بيخلوا عمارات حاليًا في شارع نابلس وفي حارة المقاطعة وفي حارات كتيرة، وبيقولوا لهم أنتم معكم ساعة. أو مثلًا الساعة 18:00 أو الساعة 20:00 أو الساعة 12:00. وهي صيفي والّا شتوي؟ تقعد تسأل أنت. هَمّك تطلّع أولادك، هَمّك تطلّع الأغراض، هَمّك تلاقي مكان، هَمّك وين بدك تفطر، هَمّك وين بدك تتسحّر، هَمّك وين بدك تنام هاي الليلة، والّا هَمّك بيفضل ساعة والّا ساعتين؟ ساعة بتفرق. والله ساعة بتفرق. مضبوط. بتعرف في طول كرم ما فكّرتش فيها بهذا الشكل. أنا كنت بافكّر فيها على مستوى فعليًا منع تجوّل، وباتطلّع فيها عن جد لإنه وجود الجيش في طول كرم قاعد كيف بيمشي بوقت العيد والناس قاعدة بتحاول تتحرّك أو تعمل عيد يعني. إنه هذا فضيحة فعليًا لكل فكرة الاستقلال تبعنا. فهيك زي كأنه قصة الساعة انهارت، يعني قدّام آليات العسكرية
والقرارات اللي بياخدوها على الوقت فعليا في البلد. بس لما انت قاعد بتحكي كمان على حتى الانذار، وفعليا هاي الساعة حق يعني قيمتها روح بني ادمين حرفيا، ما كنتش أرواح شايف بشر، هيك. أرواح بشر. يعني لمّا الاحتلال في بعض الأحيان كان يستخدم في غزة الصاروخ الإنذاري وبعديها ينزل صاروخ تاني، هذا بين الصاروخين حياة بشر. بدك تسيب كل إشي، بدك تتجرد من كل إشي، بدك تسيب أمنياتك وحياتك ودارك وممتلكاتك ومستقبلك، وتقعد بس تعد في ولادك وزوجتك وتتأكد ما نسيناش حدا وتنزل من هالعمارة. تخيل كل اللي بنيته أنت ب20 دقيقة بين صاروخ أول وصاروخ تاني أو بساعة بده ينهار. بدك تشوف مستقبلك وحلمك بده يروح. فهاي الساعة بالنسبة كتيرين من الناس ممكن خلالها مثلا ياخذ الأوراق الثبوتية، ممكن خلالها ياخذ الأدوية، ممكن خلالها يقدر ينزل أمه المريضة إذا فيش أسانسيل، ممكن خلالها يقدر إنه يرد يعمل إشي تاني. أو فشوف قد إيه فرق الساعة التوقيت اللي ممكن يشاهدونا برا هلا يقول لك شو بيحكي هاد شو ساعة. بس هاي الساعة مثل ما احنا حكينا في طول كرم في جنين لما بيجوا الجيش الإسرائيلي بيقولوا لهم معكم للساعة 12 للإخلاء. تخيل أنت تصير الساعة 12 بالنسبة لك كأنها يوم قيامة مصغر. يعني بعديها بدها تتغير الدنيا كلياتها بالنسبة لك أنت. بدك تترك أحلامك، بدك تترك بيتك. أنت اللي ممكن مستقر على صعوبة الحال في دار، حواليك جيش، على الأقل في مكان يتسكر عليك. طب أنا وين بدي أنام ليلة العيد؟ أنا وين بدي أستقبل الناس؟ طب أنا كيف بدي أروح أعيد عليهم؟ طب أنا الأواعي كيف بدي ألبس؟ طب الأدوية؟ طب الثلاجة اللي ما دفعتهاش لسه حقها؟ طب أجرة الدار؟ طب وين بدي أروح أنام؟ طب أنا معيش مصاري. كل هاي الأسئلة بدها تصير تخطر في بال الفلسطيني كرمال هاي الساعة. فصيفي وشتوي بتفرق، والله بتفرق كتير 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 كتير. يعني إذا لسه الأمور الدينية والصلاة والأذان وناس تفطر من غير وقت، قُلت الله غفور رحيم. يعني رُفع عن أمتي الخطأ والنسيان وكذا. بس الحياة برضه مرتبطة فيها بشكل كبير. تخيل لو كل العالم يا أحمد يصير في هذا الإرباك، تخيل كم طيارة ممكن تتأخر، تخيل كم حادث قطار بده يصير، تخيل كم مشكلة بدها تصير في العالم ويوقف إنتاج بسبب هاي الساعة. عشان هيك ساعة التغيير هاي مع الفلسطينيين مسببت لهم مشكلة كتيرة. يعني كل ما تفرق كل ما أنت هيك تسرح وتشوف برّا العالم قديش مستقر وقد إيه أموره بسيطة، وقد إيه إنك أنت كل إشي بينزل في وقته، والراتب خلص معروف بينزل يوم كذا، كذا. إحنا لأ، الراتب خبر عاجل نزل وما نزلش. الصراف الآلي اشتغل وما اشتغلش. الساعة هاي فتح الحاجز والّا سكّر، الساعة هاي باقدر أوصل على نابلس والّا باقدرش أوصل، الساعة هاي باقدر أعمل الشغلة الفلانية والّا لأ. الساعة هاي قرّب يأذن المغرب ونفطر والّا لأ. الساعة هاي أذان هلأ صلاة العيد، صلاة العيد 6 و5. أتحداك وراح أذكّرك أول يوم العيد إذا الله كتب لنا عمر، يمكن يكون البث لسه ما صار، بس بغض النظر كم حدا راحت عليه صلاة العيد أو نزل على الجامع أبكر بساعة. يا رجل لسه لإن بدي احكي لك، هلا انا فعليا بفريق تقارب معنا زميل فعليا موجود في الضفه، هلا عم ببعت انه انتم مش كان لازم تبلشوا بعد نص ساعه يعني آه. هيك. يعني لانه هو انا بفكر حتى هو هسه مش مستوعب انه تليفونه تغير او اللابتوب بتغير فعليا، هو بيطلع على ساعه وهو مش ماسكها. يعني احنا كنا متفقين على ساعه بلشنا قبل يعني. وهذا الإشي اللي بيخلّيك مرّات تقول إنها في بعض الأمور التقليدية أحسن. يعني ساعة اليد اللي مش مربوطة في الإنترنت هاي بالنسبة لك نعمة. بتنظر خلص هاي ما بتتغيّرش. هاي لا علاقة في الاحتلال ولا علاقة في ساعة صيفي ولا شتوي. خلاص هو بيغيّرها بإيده بعض الناس الكبار. بس حتى الساعة بطّلنا نلبسها، صارت كل حياتنا على هالجوال. هو اذا لبست ساعه فالتكنولوجيا بتلبس شو اسمه كمان هلا الساعه ساعه ابل كمان. ساعات مربوطة مع الاحتلال الإسرائيلي. أنت تخيّل إنه أنا مثلًا كتير من المرّات حاولت أساعد ناس حتى جوالاتهم مش نازل لسه Palestinian Authority ولا فلسطين، فيش إلا إسرائيل لحد الآن. وهو ما بيقدر يروح يغيّر جواله ويجيب جوال جديد عشان يغيّر الوقت. ففعلًا الاحتلال للأسف الشديد مسيطر على بعض التفاصيل اللي مش مبينة. هو مسيطر على الأرض، ومسيطر على السما، ومسيطر على ما تحت الأرض، مسيطر على المَيّة وعلى الكهربا، حتى الوقت بيحاول يسيطر عليه. يعني فلنفرض هل الاحتلال بيقدر كان مثلًا يخلّي الوقت ب12/4 مع الفلسطينيين؟ طب هو هل قاصد قدّمها 12 يوم؟ هل والله عنده system نظام عمل بيحتّم عليه إنه بتنام 28/3 يغيّر؟ هل هو مناكفة فينا غيّر؟ هل والله قرار أمني؟ شوف إحنا لوين شطحنا. هل قرار سياسي؟ هل هيك النظام؟ طَب الفلسطينيين السلطة لمّا سمعت إنه
الاحتلال بده يغير ب 28. هل كان بيقدر يحط والله مجلس الوزراء قرار والله نظرا لحد عدم إحداث إرباك إحنا مضطرين إنه نلتزم بالتوقيت مثلا، ولا لا هاي سيادة وإحنا بنتخذ القرار. طب بناقش 12/4 ليه 12/4 ليه مش 1/4؟ مجلس الوزراء لما اتخذ هذا القرار آآ هو مزبوط. ممكن واحد يقول لك سامر وأحمد عاملين بودكاست طويل عريض ساعة كاملة بيحكي عن هالساعة، جاي من هالساعة؟ ما هو في 60,000 شهيد بغزة، ما هو كل يوم في ساعات بتضيع على الحواجز العسكرية الإسرائيلية. إحنا أكتر شعب في العالم بضايع عمره، والله ضايع عمرنا. يعني لما أنا حكيت لأحد الزملاء واحد بس قُلت له بدي أحكي عن الساعة، قال لي: "يا سامر أي ساعة؟" قال لي: "أنا على الحاجز وأنا رايح حرام الله بضيع من عمري 5 6 ساعات رايح جاي، جاي تقول لي عن ساعة؟" هي فرقت معي صيفي ولا شتوي، بدي أوصل الدار بأي وقت وكان. ف بس هي فحك سامر، أنا فعليًا بالأساس يعني طالع من قصة الإرباك، بس لمّا جرّبت أدوّر لقيت هذا الساعة أو فروق التوقيت بين البلاد طلعت قصة. يعني واضح لي فعليًا إنه في عوامل دينية بتكون مثل في حالة الاحتلال إنه المتدينين بيطالبوا بالتأجيل أو التقديم وفقًا للتواريخ الدينية اللي موجودة عندهم صحيح، عشان الصيام. صحيح. يعني عشان الصيام وهم الفِصح. داخلين على عيد للعلم، أيوه، هم رح يدخلوا على عيد بعد آه. فترة قريبة، فبالتالي بالنسبة لهم مثلًا عندنا هذا الموضوع مثل ما حكيت لك. يعني الاحتلال الإسرائيلي ممكن يكون عنده التزامات أسميها أو تعليمات أو إجراءات أو ما شابه، فبالتالي بيكون عنده هذا الأمر، لكن بيسبب لنا إرباك جدًا أخي أحمد، إرباك شديد للغاية. ما تتخيل أنت هذا الموضوع قديش ممكن يكون بيأثر على حياة الناس. الأمر بيتعلق ب باسميها إذا سياسيًا بالسيادة، وممكن ندخل أنا وياك بهذا النقاش، وهي محاولات قديمة جدًا أسميها للانعتاق عن أي التزام مع الاحتلال، بس سواء هاد بالاتفاق. آسف سامر، هو اللي أنت بتقوله 100% بسياق الهند صار مثلًا بال47 لمّا استقلّت. يعني هيك بتيجي تاخد أحداث آه، سياسية بتكون بيحكي لك مثلًا في حالة الهند إجت أخدت القرار لمّا فعليًا خلصت استقلّت ب47 فقالت بدها تغيّر الوقت تبعها وقدّمت أو أخّرت ساعة. نفس الشي باكستان عشان عوامل محلية قدّمت أو صحيح، أخّرت ساعة عشان توحّد الساعة. في حالة إسبانيا أنت فعليًا بتلاقي إنه هم المفروض يكونوا على greenwich بس هلّأ مربوطين بألمانيا عشان كانت ألمانيا النازية. فواضح إنه في تعبيرات سياسية لإلها. الدول اللي أنت بتيجي بتطلع عليها اللي أخذت هذا القرار، يعني بتحكي على الهند، على باكستان، بتحكي على إسبانيا. فبحس إنه إحنا في خطوة خضناها ممتاز، يعني التعبيرات تبعتها عظيمة إنه إحنا بدنا نستقل عن الاحتلال، نأمل ذلك. بس إحنا أخذناها بجانب يعني مش متأكد إذا إحنا نعرف نستقل فيه هو، يعني هو بس. إمم. لا، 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 لأ. لا، لا مزبوط. الاحتلال دي بتحسها. الإسرائيلي حقيقةً إنه يعني للأسف وبكل أسى أقولها مسيطر على كل مفاصل الحياة. الاقتصاد بين إيديه، الاتفاقيات بين إيديه، الأمن بين إيديه، المَي والكهربا. لمّا تقول بدي أقاطع المنتجات، فالناس بيقولوا لك طَب قاطع المَي ما هي جاي من إسرائيل، قاطع الكهربا، ما إحنا شركات التوزيع اللي موجودة في الضفة الغربية مثلًا كلّياتها عبارة عن أداة نقل يعني فقط إحنا بناخد التيار من الاحتلال وهُم بياخدوه بيوزعوه من خلال الشبكات، يعني هو زي وكيل تجاري إن صح التعبير، بياخد نسبة معيّنة. فالناس بيقول لك قاطع إذا بدكش تقاطع الوقت، قاطع المي، قاطع الكهرباء، بدكش تقاطع الشوكولاتة وكذا، فبتلاقي حالك إنك أنت حقيقة لأ مش قادر، لإنه بدي أسافر. هلأ أنا بدي أحسب الجسر، بدي أسافر على الأردن، شوف هاي الساعة شو بدها تعمل. الاحتلال غيّر وقت، أنا بالنسبة إلي لمّا بيقولوا بيسكّر الجسر على 12 معناته أنا بدي أسكّر عندي على ال11. شوف هاي الساعة، حتى سفري بدي أصير أربطه معها، بدي أحجز مع سيارة لأكون متفق معها إنه في تغيير في الوقت. المعبر إذا سكروه الاحتلال بده ينعكس علي. لك الأردن نفسها بتصير خربشة بيننا وبين الأردن، قد إيه بعيدين عنا الأردن؟ يعني إحنا وياهم حدود ما في شيء، يعني دولة واحدة تقريبًا يعني جغرافيًا على الأقل. آآ عندهم مرات بيكون الوقت غير عنا، ودايمًا لمّا تسافر بتلاقي تفتح التلفزيون الأردني تحضر الأذان بيأذن قبلك أو بيأذن بعدك. طب ما هو يا عمي الوقت لعب دور في هذا الموضوع. فبالتالي الناس ومش عندنا سهل أحمد نقعد نحكي عن greenwich، الناس مش سهل تقعد تحسب لأنه فرق 3 ساعات، فرق ساعتين. ممكن الدول المتعودة عليها بتحسبها، بس إحنا لأ مش ما عندنا هاي الثقافة والله تزيد ساعتين تزيد 3. باتذكر وإحنا صغار أحمد لمّا يكون في مثلًا تغيير الوقت نقعد الناس يسألوني مباراة كرة القدم على ال10 مثلًا على إحدى الفضائيات بgreenwich قديش يعني بتطلع عنا؟ اقعد احسب له.
لا بدك تحضرها على 7، لا على 8، لا بدك تيجي على فرق ساعتين، فرق 3. فهاي الأسئلة للعلم يعني تكاد تكون يومية في رمضان، في مسلسلات رمضان، لمّا بنفتح مثلًا على التلفزيونات المصرية أو بنفتح على شبكات كذا، كذا، كلّياتها مبرمجة بناءً على وقتها. لمّا الاحتلال بيجي بغيّر الوقت عندنا وبيلعب بعدادات الساعات عندنا، بدها تصير عندنا مشكلة. الناس برضه ما بتعرف تتبع ما البرامج اللي معتادة عليها. هلأ أنت تخيل والله متعود طول رمضان تفتح الساعة 8 على قناة معينة، تفتح ولا هي صارت الساعة 9 خلص البرنامج، كيف زميلك اللي قال لك أنا باستناكم؟ فهي لخبطة كتير كبيرة. هذا في شغلات كتير كان السلطة الأصل فيها ضمن الاتفاقيات حقيقةً إنه يكون في جزء من هذا الموضوع له علاقة في الاستقلال الكامل في كل النواحي. لكن لمّا ما بنقدر ننعتق عنهم بالبنزين من عندهم، وإذا الاحتلال بيقطع البنزين فيش سيارات بتمشي بالشوارع، فالناس بترجع بتقول لك أوكي إحنا بدنا ننعتق عن الاحتلال، إحنا بدنا ندعم إجراءات السلطة، وإحنا مع التخلُّص منها، بس مع أول تجربة بتفشل. هيو الوقت. البنزين هلأ تعلن إسرائيل إنها بدهاش تدخّل بنزين وسولار على الضفة الغربية، شو بده يصير في البلد؟ احكِ لي، شو بده يصير فينا؟ لمّا إسرائيل مثلًا بدها تعاقبنا بالشتا، أحمد إسرائيل بالشتا عاقبتنا، فصلت التيار الكهربائي عن بعض المناطق بادعاء إنه وصل الضغط الكهربائي إلى أعلى مستوياته، لصالح طبعًا إنه بيقطعوا عنا لصالح المستوطنين، لأنه في بعض الأحيان ممكن تكون الشبكات مشتركة أو محطات التحويل بتكون مشتركة بيننا وبينهم، فهو عشان ما يطفي الكهربا عن المستوطن، بيطفي الكهربا عليك بالشتا. فأنت تخيّل الطاقة التدفئة اللي قائمة على الكهرباء بتوقّف، وأقعد شركات مساكين الشركات التوزيع اللي موجودة في الضفة الغربية، مثلًا توزيع كهرباء الشمال في امتياز نابلس وجنين، شركة توزيع القدس، شركة توزيع الجنوب، بيقعدوا مساكين يصدروا جداول ويقعدوا ينقلوا من منطقة لمنطقة ويخففوا ضغط من منطقة لمنطقة. ليه؟ لأنه الاحتلال متحكم في الكهربا. فأي انعتاق اللي بتحكي عليه، باذكر لمّا كان رئيس الوزراء سلام فياض وعمل 1000 مشروع من أجل الانعتاق من الاحتلال، مع أول تاتش يعني صغير اكتشفنا إنه كان كله في الهوا، يعني ما له أي قيمة وما ترك أي انعكاس على الأرض. إجت الحكومة اللي بعدها نفس القصة، حكومة رامي الحمد الله، حكومة شتية، كل اللي بينحكى عليه المواطن للأسف، وإحنا كنا ممكن كصحفيين ندعم هذا التوجه بشكل كامل وبنشجعه، بس لما بتصير أي تجربة في أرض الواقع بنكتشف إنه فيش إلها أساس. طلعت فكرة الانقسام أو الانعزال عن الاحتلال أو الاستقلال، لأنه أنت بتحكي، طب افعل، حط على الأرض، تواصل، ما عرفش الوقت مع مين لازم تحكي، مع شركات ولا مع دول ولا مع مين، في البنزين في الكهرباء. طب أنت بدك تاخد، بدك بنزين أو كهرباء خذ من الأردن، طب ليش أنت مصر تضلك تاخذ من الاحتلال؟ أزمة العجول مثلا، ما قالوا إحنا بدناش نضلنا مربوطين بالموردين اللي بيجيبوا عجول للبلد، وأزمة العجول بتذكرها أزمة كتير ضخمة صارت ورفعت أسعار اللحوم بشكل كتير كبير. صاروا الناس يقول لك طب يا عم السلطة بالاتفاقيات معها إنها تروح تجيب من دول تانية وتستورد ضمن كوتا، طب ليه مصرين تضلكم تجيبوا من خلال المورد الإسرائيلي؟ فبتلاقي حالك أنت كصحفي وكمواطن وكمسؤول مش عمالك بتلاقي جواب للي عماله بيصير في البلد. هاي الحالة الإرباك العامة اللي موجودة هي الوقت أبسط أشكالها، أبسط يعني حتى أكاد أقول أتفه أشكالها، لأنه الأمر الأكبر من هيك متعلق بحياة البشر. يعني الوقت ساعة راحت ساعة إجت، بطل المواطن الفلسطيني في الضفة الغربية وفي غزة مثل ما قلت لك أبسط إشي على حاجز بروح من عمرك 4 5 ساعات. يعني أنا لما بدي أطلع على رام الله مثلا، موظف برام الله بداوم لي 20 يوم بالشهر، كل يوم بده يروح له بتعد لك 3 أيام قضيتها بالسيارة من أصل 20 يوم. طب معقول في حدا في العالم بيقبل إنه يضيع من عمره 3 أيام بدون أي فائدة وبدون أي اهتمام؟ لهالدرجة حياتنا رخيصة، هذا مواطن، فما بالك ب2.5 مليون أو 3 مليون مواطن بتضيع من حياتهم ضاعت. الحواجز، أنا دايما بكتب مقال الحواجز تسرق أعمار الفلسطينيين، عمرك بضيع على الحاجز. تخيل بتفطر عمالك على الحاجز. يعني مئات آلاف البشر في رمضان صار أول يوم انفلم، بعدها صار يتعود ياخد معاه مية وتمر، وبعدها صار يوسع وجبات، بعدين صاروا يتفقوا يفطروا على الحاجز. تخيل، يعني ما حدا مهتم بهذا الموضوع. وبيجي موضوع وقت الساعة هاي، قد إيه الساعة يا أحمد؟ قرب الأذان، لا ما أذنش، طب يا عمي ننزل على البلد، طب نفتح المحلات، طب بكرة في مدرسة، طب الدوام إمتى، طب استنى ليصير 12/4، ولسه بعد 12/4 رح ترد تصير كمان مشكلة، إنه الناس قال لك توقيت تصير على كرت العرس بقول لك يسعدنا دعوتكم والتوقيت شتوي والتوقيت صيفي يعني حتى إنك أنت في أفراحنا، في مناسباتنا
بدك مضطر إنك توضّح إنه يا جماعة الخير انتبهوا التوقيت صيفي، ونضلنا نسأل قد إيه الساعة، بلّشت الفعالية، ما بلّشتش الفعالية، الدوام، اتأخرنا، إجا الباص، ما إجاش الباص، برنامجي أنا على الراديو مثلًا ببلش الساعة 7 في رمضان على 8 بدي هلأ ب12:04 بدي أرد الناس اللي مبرمجة حالها على التوقيت الإسرائيلي، بدي يصير خربشة بيني وبينها، لمّا أنا أدخل ب12:04 وأبلش أرجع على النظام اللي ماشية فيه السلطة الفلسطينية، فحالة إرباك حقيقةً شر البلية ما يضحك بسببها. الصراحة لمّا هيك تيجي تشوف الصورة الكبيرة عن جد تحس يعني شو هيك على قولة الخترة شو هالمسخرة يعني هاي اللي محطوطين فيها إحنا، إنه بتعرف حتى يعني مش بس نقاش ساعة وساعة، كل هادي دايمًا واضح إنه وأنا باجرّب أدوّر على الموضوع يعني فضولي هيك ودّاني لمحل قديش الواحد بياخد وقت ليتعوّد، فلقيت إنه فعليًا أنت عشان تعوّد الساعة بالحالة الطبيعية بدك من 3 أيام لأسبوع ليزبط نومك، بس ملف النوم. يعني غير كل نمط الحياة أصلًا اللي بتغيّر عليه، بيأثّر على ولسه مزاجك، بارجع على باقول لك، صحتك، على غيره. ولسه الإرباك في فإحنا المرّة مرتين، القادمة في 12/4. إحنا لأ مش في مرتين الصيفي عندنا. وشتوي. مش أنا باحكي هاي المرحلة إحنا بنمُر في مشكلتين، الأولى إنه الاحتلال 28/3 غيّر التوقيت، وراح السلطة تغيّر فيه وصار إرباك الشديد عمالنا بنحكي عنه، ويوم 12/4 بنعيد. السلطة بدها ترُد تغيّر الوقت، بده يرُد يرجع كمان إرباك، إمم. لإنه عفوًا الجوالات معظمها على النظام الإسرائيلي، فبده يصير عندك مرات فرق ساعتين بهالحالة أو مشكلة أكبر في هذا الموضوع، فبالتالي ممكن يرُد يصير كمان إرباك إضافي صحيح. بالنسبة للموضوع، فبالتالي امبارح إحنا عايشين. امبارح سامر شُفت المرسوم أو التعميم اللي طالع من الحكومة على إنه أرجوا ضبط جوالاتكم على كذا والتأكد من وتحويل النظام manual واختيار فلسطين، أنا باطلّع إنه أنت من أنو يعني وين في فلسطين أصلًا؟ يعني على أنو تليفون موجودة فلسطين؟ هي موجودة عندك أنت فلسطين على التليفون أصلًا؟ أنا أنا يعني أنا كان عندي بالجهاز اللي قبل هاد كانت مكتوب authority Palestinian authority. هذا لأ، هذا الجهاز الجديد بدون ذكر اسمه، جِبته من شهرين، والله قلبت الدنيا من امبارح والله ما عرفت، والله ما عرفت. يعني حتى بناتي تلفوني حاولت ما أخلّيهم. لقيت، دخلت ما لقيت يعني دون أنا ذكر خلّيت اسمه كمان بناتي حبيتها هاي. خلّيت بناتي يحاولوا إنهم على الجهاز يلاقوا كيف أعدّل الساعة يعني تخيل لو بس والله ما عرفت أعدّل الساعة على الجوال، ما باعرف يعني برضه اللي بيشتغل هاي الأنظمة برّا ممكن بيكون في عنده سياسات معيّنة أو بيكون في لا عنده ما صار. لها علاقة، الإشي كتير بسيط، أنتِ فعليًا ما هي هيك بتحس كمان جزء من الخدعة إحنا عملناها، طلعنا قرار بدنا نستقل عن الاحتلال، ممتاز، حلو، إحنا معك، يالّا خُدنا معك على الاستقلال، بدنا نستقل على مستوى الوقت، ممتاز، حلو، عظيم، تمام، بدي أتجاوز معك أنا كل المشاكل اللي أنتِ بتحكي عنها، بس تجنبًا للخبطة، أنت بتحتاج تكون فعليًا موجود على أهم الشركات العالمية اللي موجودة معترفة فيك، يعني كفلسطين عشان تعتمد توقيتك. ومن ثم بتكون معتمد فعليًا على جوجل، على أندرويد، على آيفون أو على iOS أو على كل الأنظمة اللي موجودة. أنتِ فعليًا إحنا لمّا نيجي اليوم يعني بتدخل أنت تعمل sign up على application محدد بدك تستخدمه بتلاقيش فلسطين، ففي عندك عقبة أصلًا موجودة حقيقية، وهدول الدول ما بيعترفوا فيه غير لمّا أنتِ فعليًا يعني تحقق إنجازات سياسية، فبالتالي حتى خدعة إنك أنتِ تثبت استقلاليتك أو إنه تجاوزنا الاحتلال على مستوى الوقت بجوز فعليًا بيني وبينك تكون إنه اعمل الإشي manual وبعينك الله اضبط الموضوع عنا أو افتحوا تلفزيون فلسطين وشوفوا الساعة واعملوا الساعة زيها، يعني بهذا المنطق. بس إنه هون في هيك زي مرة تانية الحديث عن قشور الأشياء وعمقها وتفاصيلها وعمق الاحتلال وتفاصيله وعمق دخوله وانخراطه بيومياتنا نتجنبه، وبيطلع هيك تعميم أرجو ضبط التليفونات بشكل يدوي مش تلقائي وعدم السماح للتغيير لأنه الاحتلال راح يغيّر الوقت تبعنا ويقاتلنا على بالك الاستشهاد يعني. بالك الناس يعني كتير اهتمت في التعميم اللي صدر عن الحكومة، مع إنه تم تداوله بشكل هائل على كل حال على الجروبات الواتسابات، لكن الناس ما أخدته بعين الجدية، وأكبر دليل الإرباك اللي صار. يعني شُفت كيف؟ يعني أنت باجي باقول لك يا أحمد دير بالك بكرة الساعة كذا، كذا بده يصير الموضوع الفلاني، بارُد باذكّرك بعد ساعتين، بارُد باذكّرك بعد 10 ساعات، إمم. ومع هيك بيصير الحدث وأنت بتوقع بنفس الإشكالية، دليل إنه الناس حتى التعميمات اللي بتصدر ما بتاخدها كتير بعين الجدية أو بعين الاهتمام، ممكن أولوياتها اختلفت، ممكن شايفة إنه الموضوع مش كتير مهم، بس لمّا بيوعى الفاس بالراس بيكتشفوا إنه لأ الموضوع جدًا مهم وموضوع خطير وموضوع مربوط بكل تفاصيل الحياة، الوقت مربوط في الحياة، ال ال النوم
والأم مثل ما بقولوها، والصلاة والأكل والشرب والدواء والسفر والتعليم والمؤسسات والحياة كلها مربوطة بالوقت. فبالتالي هاي الساعة ممكن كتير الناس بيقولوا لك ما بتفرق، بس لا بتفرق كتير لما تشوف انت كم واحد صار عنده حالة إرباك، وكم حدا ممكن اتضرر، وكم حدا ممكن فات عليه حدث معين. نقطة الاحتلال، برجع بقول احنا حقيقة يعني كنا جديين جدا كصحفيين. انا ذاكر في تعزيز فكرة الانعتاق والانعزال من الاحتلال وتعزيز الصمود الفلسطيني بكل اشكاله. ما كان ايام حدا كتير جايب سيرة الوقت للعلم، يعني ما اذكر ايام الحكومات اللي حكت عن هذا الموضوع كان يروح اكثر باتجاه الانعتاق الاقتصادي، وإنه إحنا بدنا نقيم دولتنا، وإنه إحنا بدنا نعزّز الوجود، وإنه إحنا بدنا نعزّز الصمود، وإنه إحنا بدنا ننتج شيء، نبطّل نعتمد على الاحتلال، وبدنا نصير نستثمر، يعني نبطّل نستورد منّه. بعدين بتلاقي حالك لأ، مش قادر ليه؟ لإن أنت حقيقةً مُكبّل بالأصفاد الاتفاقيات الأوسلو بشكل مرعب. يعني م بعض الناس لمّا كان الحديث عن الانعتاق من أوسلو، أحمد أنا صرت أقرأ مقالات كنت أذهل إنه كاين الاحتلال غايص بكم هائل من التفاصيل اللي ما خطرت في بالنا، ما لمسنا أثرها إلا بعد 20 و25 سنة. يعني مين بيخطر في باله الاحتلال محدد لك كوتة العجول قديش تفوت، كم عجل يفوت على البلد تخيل يعني شوف لوين، ومحدد لك الدول اللي ممكن تجيب منها، ومحدد لك الخط اللي بدك تفوت عليه، ومحدد لك البضاعة اللي تفوت بغزة. شوف شو بيعملوا فيهم، كيف بيحددوا لهم كل شيء بشيء، حتى المواد الغذائية، البروتينات، الكربوهيدرات، السعرات، تخيل متحكمين في حياة ابن غزة كم سعر حراري لازم له. شوف لوين هم بيحاولوا انهم يفرضوا سيطرتهم وساديتهم علينا، وقد ايه احنا للاسف الشديد ما عندناش قدرة نواجه هذا الامر. يعني انت بتقول عمالك عن المقاصة والمصاري، هي احنا فيش مقاصة، فيش رواتب. تخيل إنه الناس صاروا الموظفين العموميين يقولوا لك وزير المالية سموتريتش هو اللي بيقرر، مش وزير ماليتنا، مش حكومتنا. هو إذا إمم. وقع إحنا بنقبض، هو ما وقع ما بنقبض. هي إحنا على أبواب عيد ما في رواتب، لأنه ما بدهم يحولوا لنا مقاصة. يعني شوف هالأمر ما أبسطه، شوف هالأمر مش ما أبسطه، ما أخطره، ما أخطره. أنت هو ما بده خلاص، ما في، أنت ما بتقبض راتبك. اليوم في صورة انتشرت ممكن تستعين فيها في المونتاج لأحد الأشخاص، لا صراف آلي في رام الله، أحد الأشخاص رامي عليه قهوة، يبدو إنه طلب يسحب ما في راتب، مع قهوة رماها على الصراف، وانتشرت الصورة كالنار في الهشيم. ممكن تلاقيها وتحطها في المونتاج. هذا أحد أشكال الغضب اللي صار المواطن العادي بفش غُلّه فيه، لإنه حقيقةً مُقيّد. إحنا أسرى كلّياتنا، أحمد إحنا كلّياتنا أسرى. هذا مش إحباط، يجيبوا لك سامر ببث الإحباط، لا أبدًا. لكن اللي وقّع الاتفاقيات ما كان قادر يدرك البُعد بعد 30 سنة، مش قادر يدرك إنه الناس تتغيّر بعد 30 سنة. كيف اللي بيخطط لمدينة الأصل إنه يدرك إنه بعد 20 سنة بده يزيد عدد السيارات، وإنه بده يزيد عدد البنايات، أمّا إذا بيعمل الشارع 6 متر لأنه والله دار سيده ودار عمه كانوا في الشارع وزيادة شوي، بعد 20 سنة بيتفاجئ إنه في أزمة مرورية وفي مشاكل بين إمم. الجيران، والعمارات بتنبنى غلط لأنه ما في تخطيط حضري وما في تخطيط استراتيجي. أما لما حد بيعمل شارع 40 متر عرضه، أيامها بيقولوا له مجنون عامل شارع عرضه 40 متر، بس أولادهم بيقولوا له الله يجزيك الخير ويترحموا عليه أزمية إنك أنت ريحتنا، وإنه صارت في حياة أكبر. اللي وقع الاتفاقيات ما كان كتير مهتم ممكن بهاي التفاصيل، وما كان مدرك، أو ممكن كان متخيل إنه ب99 بعد 5 سنين يعطونا المرحلة الانتقالية وخلص نستقل. بس تخيل إحنا ب2025 ولساتنا بنعاني من ورق موقع عام 1993، والله أعلم إمتى نقدر نخلص منه. فبالتالي إمم. مكبّلين فيه، مكبّلين باتفاقية باريس الاقتصادية. اسمع تجارنا شو بيحكوا، شوفهم كيف بينذلوا لمّا بيستوردوا بو ب ب بدهم يصدروا، شوف كيف بيكونوا يتحكموا فيهم على المعابر، شوف كيف بيتحكموا فيهم في المينا، شوف كيف الاحتلال إمتى ما بده بيدخّل أي بضاعة وإمتى ما بده بيأخّرها. ليه؟ لإنه بالآخر بيقول لك اسمع هاي الاتفاقية ولا تحكي ولا تبدي. إسرائيل بدها الاتفاقية لمّا هي بتناسب أمنها وبتناسب اقتصادها، أمّا لمّا هي ما بدها بتدعس عليها وبتدوس وبتفوت وبتحتل وبتقتل ومناطق ألف ومناطق السلطة وكذا. فالوقت هو عبارة عن نقطة في بحر، مش في بحر، ب ب ب بمحيط من معاناة الفلسطينيين. برد بأكد للمرة الثانية والثالثة والعاشرة إنه هاي الساعة عمالها بتفتح جروح
وعمالها بتسبب أذى لكثيرين من الناس إذا نظروا إلها أبعد من مجرد 60 دقيقة. فاهم. ولسه من مكان تاني كمان تعرف انت قاعد تحكي لي على اللحوم وهيك، انا يعني عامل حلقة تحديدا لما وصلنا خبر انه الناس قاعدة بتحكي فعليا باسعار اللحوم وعدم توفرها، اجينا نفحص الموضوع فلقينا فعليا احنا رايحين باتجاه تحديد دخول اللحوم، انه مسموح لك تدخل على مسموح للسلطة تدخل 50,000 راس غنم ومحددة فعليا، وهذا الاشي كان وقت أوسو. طب احنا من وقت أوسو لليوم وفقا للنمو تضاعفت أرقام الناس بس ضلت النسب نفسها اللي مسموح فيها. وهون في إشي باخدني مش بس لفكرة قديش إحنا مقيدين، لقديش إحنا فعليا مش عم نعمل دورنا. يعني الحكومة بحد ذاتها خلال السنين هذه كلياتها جزء من قتالها أو نضالها مش إنك أنت تغير لي الوقت، جزء إنك أنت ما توصلني لمحل أسعار اللحوم فيه بهذا الشكل مش متوفرة ومش موجودة. تعزيز صمود الناس أو تعزيز فلسطينية الناس ووطنية الناس مش من خلال هذه معالجة القشور، في إشي باللب. من مكان تاني بتيجي تطلع على الاحتلال بتلاقي حالة من الضبط الحاد بالنسبة للوقت. يعني في مسمى لساعة محددة غاب عن بالي اسمها شوي وبتذكرها، محطوطة فعليا في القدس، اللي وفقا بناء عليها بتم التعاطي في كافة مؤسسات الاحتلال وفقا لإلها، لأنهم بيعرفوا إنه قيمة الساعة هذه وقيمة البلد هذه وقيمة الدولة هذه ما بين قوسين كيف ماشي وكيف لازم تكون مضبوطة كلياتها وماشي على ذات الإيقاع. المغامرة اللي إحنا موجودة عنا يعني إحنا بناخدها بالهسترة وبناخدها بالضحك بالمسخرة، بنسجل عليها بودكاست وبنتبادل هموم، بس هي بمكان تاني في دول تاني يعني اللي قابضة حالها جد أو قابضة سيادتها جد أو قابضة مكانها جد بتلاقي إنه ما بيعملوا هذه المغامرة، يعني ما بيسترجوا يخوضوها. وإذا صار تعرف هذا ممكن يكون يعني هجوم سايبر على الاحتلال عشان يلعبوا لهم بالوقت عشان يتلخبطوا هذه الساعة. يعني هيك ممكن يكون احنا فعليا بنغامر فيه وبنعمله بشعبنا لحاله. يعني حتى انا ما بتعاطى معه بمجرد فرقية ساعة، انا بتعاطى معه لو الاحتلال بده يهاجمنا تمام عشان يعمل هذه اللخبطة فينا نفهم، بس احنا نعملها في حالنا يعني مرعب. النقطة المهمة في هذا المجال إنه هل الحكومات استفادت من هاي التجارب؟ هل قيّمتها مثلًا؟ هل والله إجوا وقالوا يا عمي كل مرّة بنوقع بنفس المشكلة، كل مرّة بيصير إرباك، كل مرّة بتصير حالة social media وtrend، هل كل مرّة والله في خربشة بتصير، هل كل مرّة المواطن هالمسكين هذا بيسبب له إرباك؟ هات يا عمي نفكّر بطريقة تانية، هل يا عمي ندرسها بطريقة تانية، هل يا عمي نشوف نتفق مع دولة تانية، هل نقدر نضغط على الاحتلال، هل نطلب منهم يا عمي ما تغيّروش الوقت لنغيّره إحنا، أو إحنا نغيّر معاكم، أو نتفق إحنا وياكم على موعد. ما في بشكل عام أحمد في بلادنا تقييم للأداء الحكومي بأي قرار. وبارجع باقول هاي الساعة بتفتح علينا أبواب للحديث عن كثير من الأمور مم. ذات الصلة بالحياة اليومية. دايمًا في قرار بيصدر، هل في حد مسؤول بييجي بيشوف هذا القرار قبل ما أصدره، أستشير؟ يعني شو غلط الحكومة قبل ما طلعت وقالت بدنا نعمله ب12/4، جابت والله فرضنا خبراء اقتصاد 1 أو 2، أو جابت حدا إله علاقة بالاتفاقيات، أو جابت حدا إله علاقة مش عارف بموضوع، ودرسوا الموضوع وشافوا هل فعلًا 12/4 مناسب؟ هل 12/4 موعد ممتاز؟ هل والله في إرباك؟ طب هات لنشوف علاقتنا بالاحتلال أو بسبب الاحتلال نشوف بزبط نغيّر والّا نبدّل، نستناهم لا يحددوا بعدين إحنا نحدد؟ لأ. بيطلع بعرفش، أنا شخصيًا ما بعرف ما هي المعايير التي تتخذها الحكومات الفلسطينية لتحديد يوم تغيير التاريخ، ما باعرف. يعني ليه مرّة ب28/3 ومرّة ب12/4؟ مم. ليه مم. مرّات مم. الصيفي والشتوي بنكون بالصيف بنصير شتوي، مم. ليه مرّات ب24/10 ومرّات ب12/11؟ ما باعرف. يعني هل هاي مواعيد كل سنة لو جينا آخر 10 سنين شفناها نفس الأيام؟ لأ. فما في معيار. الشغلة الأهم من هيك، ما في لمّا بيصير الحدث ما في تقييم سريع لتبعاته. يعني تعالوا هي الاحتلال غيّر، هي صارت حالة الإرباك، يالّا يا سيدي جاي من هالساعة، توكّل على الله يا أحمد وسامر، مش مستاهلة. لأ، مستاهلة ونُص، لإنه اللي بيحترم حاله احترامك لنفسك من احترام الوقت، صح مش هيك بيقولوا؟ أو عندما تحترم الوقت دليل احترامك لذاتك ولنفسك. أنت أعطيتني موعد أحمد برنامجي الساعة كذا، أنا باحترم حالي وإجيت واستعديت أمّا لو قُلت لك والله بلا ساعة زمان زيادة ساعتين لأ، هذا دليل عدم احترام الإنسان لذاته ولا المنظومة احترامها للمستفيدين منها. الاحتلال دولة، هذا الفرق حقيقة. هو رغم الحرب اللي بمر فيها في أمور تانية أحمد ما بيتم التجاوز والتلاعب فيها.
إحنا للأسف أي حالة إرباك مجتمعية بنعكس على كل أشكال الحياة. فهمت قصدي؟ مزبوط. يعني إحنا حدث بيصير بخربش كل الدنيا. الاحتلال أو الدول بصير عندها حدث تحاول تعزله وتستمر الحياة. هل معقول إذا بتغير التوقيت في دولة بصير فيهم زي اللي بصير عنا؟ هل معقول القطارات والمطارات والمترو والحياة والجامعة والصحة والتعليم والجوامع والأذان والصلاة والنوم والصحيان والتجارة كلها بتأثر؟ مصيبة. تنهار الحكومات عندهم، والله بيطلعوا مسيرات بروحوا رئيس الوزراء بساعة. فبالتالي الأمر متعلق باحترام كينونية المواطن. هذا المواطن أنا ما بزبط كل مرة أعتبره مثل ما بيحكوها زي حبة البطاطا اللي بسلقها كل شوي باجي بنغزها أشوفها مستوية ولا مش مستوية. هم هيك المواطن الفلسطيني بالنسبة لهم، عبارة عن حبة بطاطا وحاطينه في هالنار، كل شوي كيف إمك وإمي تيجي بتنغزها بتشوفها لساتها استوت ولساتها يابسة، وكل شوي بيعطوا قرار وبيجوا بينغزوا في المواطن، استوى المواطن ولساته والله لساته بيتحمل بقى. يا الله أكبر، يا مواطن فلسطيني لساتك متحمل، زليناك بالضرائب وزليناك بالإجراءات وزليناك بكل، ولساتك يا زلمة صامد، لساتك بتضحك يا سامر، لساتك بتضحك يا أحمد. لسا... مرات بتحس إنه لا مبالاة قاتلة عند الناس، والله أقسم بالله لا مبالاة قاتلة، يعني ولا فارقة معاهم إشي يا زلمة. ومرات على أتفه موضوع بتلاقيه ترند وكل الدنيا بتحكي فيها، لأنه اختلفت عنا الأولويات، اختلفت عنا الأساسيات الحياة، صار موضوع تافه مع الاحترام والتقدير بصير ترند وأسبوع بنضل نحكي فيه، وستين ألف شيء مش حاكيين عنه. موضوع ملوش قيمة أو موضوع بسيط أو بوست أو صورة كل البلد بتحكي فيها، وموضوع تاني له علاقة في مقدسات وقيم ولاجئين وحدود وغزة وجنين وطول كرم. هذا دليل إذا بدك الصراحة ونغوص أكثر، انشغل على الوعي، انشغل على الوعي والعقل اللاباطن للمواطن الفلسطيني على مدار 30 سنة، إنه أنت يعني ما تهتم بالقضايا الأساسيات وتهتم بالقضايا البسيطة وتصير هي همك شغلك الشاغر. مين اليوم يا أحمد بيحكي عن إنه كل أهل الضفة وعانوا الويلات يفوتوا يصلوا في الأقصى ومنعونا نصلي وبطردونا بعد صلاة الظهر؟ مين بيجيب سيرة جنين 40,000 وين بدهم يباتوا؟ مين بيجيب سيرة غزة أمر الله يعني للأسف الشديد يعني. فالناس عندها الساعة هاي اللي بنحكي عليها دليل على إنه أولوياتنا تغيرت، دليل إنه الأنظمة اللي إجت حكمتنا والحكومات اللي إجت حكمتنا حقيقة اشتغلت على الوعي اللاباطن بشكل هائل وغيرتنا، دعمت كتير من الأمور اللي ملهاش قيمة وغيبت كتير أمور إلها قيمة. انفقد القدوة يا أحمد في المجتمع الفلسطيني، ما في قدوة اليوم في المجتمع الفلسطيني، أنا ما لسه في. بدي أحكي لك. أنا بس تعقيبًا على غزة إلها يعني أمرها لله. بتعرف مرّة بعد مرّة هي مش نقاش غزة أمرها لله بقدر ما إنه غزة كشفت فعليًا قديش الفلسطيني اليوم كيف بيعرّف حاله، يعني يا دوب يشوف باب بيته أو يعني إذا باشوف باب بيته. باسمع قاعد باسأل عن أهلي ب ب بتعرف لإنه كان النقاش طوال الوقت ضفة غزة، بعدين صارت بكل مدينة يعني متل ما صارت غزة في الشمال في نازح ومش نازح وفي شمال وجنوب، نفس الشيء صحيح، صار في الضفة فعليًا. فأنتِ صحيح. بتيجي بتشوف فعليًا في طول كرم ما بين المخيمات والمدينة، بعدين هلأ المخيمات طلعت الناس منها وراحت انتشرت، يعني في إشي بجامع إشي بجمعية وإشي انتشروا بالقرى. ف فالوالد بيقول لي فعليًا في إحدى القرى فيها تقريبًا ما يقارب 1000 نازح موجود، عم بنعمل دعوة عامة أو كأنه دعوة مش عارف كبيرة وحفلة لكتابة كروت عرس، بذات الوقت فعليًا اللي الناس بيوتها تنهدم وتنعمل. فأنتِ بتشعر حتى فعليًا إنه يعني مش بس التفاصيل اللي إحنا بنحكي عنها على مستوى اليوميات، يعني مش بس قتلت الوقت أو قتلت فعليًا شعورنا مع حالنا، قتلت فعليًا حتى تعريفنا لحالنا. أنا ما باعرف فعليًا كيف واحد بقوله ممكن يفترض إنه غزة بعيدة أو الخليل بعيدة، مثل علاقتي أنا بالخليل، يعني إنه هي مكان بعيد أنا رُحته ما يمكن مرة أو مرتين. بس أنتِ بتصيري تشوف عن جد إنه الناس على باب بيتها ما بتشوف، بطّلت تسأل بحدا، يعني حالة من الأنانية من الفردانية اللي وصلنا فيها لمكان بعيد. صاروا يسموها النجاة الفردية. إمم. النجاة الفردية هذا مصطلح عماله بيدخل كتير على القاموس الفلسطيني، أو تحييد نفسك عن الظرف العام، أو يعني أنجو أنا وليغرق الجميع. مثال بسيط، تدمير الممتلكات العامة أو الإساءة للممتلكات العامة، صار يشعر كثير من الناس إنه أنا
من حقي أخرب الصراف الآلي، من حقي أكسر الإشارة الضوئية، من حقي أخلع الشجرة اللي في الأرض، من حقي أقلب حاوية الزبالة، لأني أنا ضد الحكومة أو رافض لإجراء معين أو مش لاقي وسيلة احتجاج إلا بهالطريقة، أو من شباك داره بزت عفوا عزكم الله ظرف الزبالة على الأرض اللي تحتيه. المهم داره اللي هي مملكته تكون سليمة، أولاده يكونوا بخير، والباقي لو جاهم الطوفان أنا ما عنديش مشكلة. هذا الشعور حقيقي ما بنقدر ننكره، للأسف الشديد موجود. ما مش صورة سوداوية، في كتير ناس فيهم خير، وفي كتير ناس حريصين على البلد، وفي كتير ناس غيورين، وفي كتير ناس صوتهم عالي، لكن السلوك العام سلوك انعزالي. يعني مثل ما أنت ذكرت ودائما كنا نقولها فلسطين، وكنا دائما نتضامن مع الدول الثانية اللي بصير فيها حروب، الشيشان واحنا صغار، وافغانستان والبوسنه والهرسك، والناس جمعوا لهم، يذكر لليوم في نابلس انه جمع اكبر مبلغ مالي للبوسنه والهرسك في 92، مبلغ مالي، وايامها كانت لسه التلفونات جديده وانا ذاكرها في الجوامع وكذا. بعديها صارت المشاكل تقرب علينا اكثر، العراق، بعديها صارت إمم. الثورات في مصر، في تونس، في ليبيا، في اليمن، صرنا بعدين إجت الضفة الغربية وغزة، صار الانقسام للأسف الشديد، صرت أنت تطلع على ابن غزة كأنه في دولة، وابن غزة يطلع ابن الضفة، ويا غزة يلا من شان الله، ويا أهل الضفة يلا. بعدين الضفة الغربية مثل ما أنت ذكرت، الاحتلال نفسه لما بيصدر بيانات اليوم بتعمد ذكر المناطق الجغرافية، وبقول لك نموذج، نريد أن نعزز نموذج نابلس، نريد أن نعزز نموذج الخليل، يا أهل كذا، الضابط الإسرائيلي، يا أهل كذا تعملوش زي أهل كذا، يا أهل المخيم الفلاني زي ما وزعوا مثلا في بلاطة، انظروا ماذا فعلنا في مخيم نور شمس وفي جنين، فإياكم. شوف كيف الاحتلال. ومثل ما أنت قلت اليوم بيستشهد مثلا شاب في مخيمات نابلس، المخيم نفسه بس اللي بيضرب. طيب يا ابن الحلال، مخيم عسكر الجديد يضرب لشهيد عندهم، ومخيم عسكر القديم اللي جنبه مش مضرب، وبلاطة اللي جنبه مش مضرب، وأنا بذكر مناطق جغرافية في نابلس قريبة إمم. جدا، يعني إمم. شوارع. فشوف لوين، يعني بكرة البلدة القديمة في نابلس بتضرب، والمدينة نفسها بتكون مداومة. هلأ إحنا جنين وطول كرم للأسف مين مهتم في هذا الموضوع؟ فحقيقة بكرة بيصير عندك في البناية نفسها، شوف بالبناية السكنية في الحارة، في البناية في الطابق نفسه 4 شقق، يعني ممكن هذا عامل حفلة وهذا عنده عزا. إلى هذه الدرجة انشغل علينا بكل وضوح وبكل ثقة أقول إنه وضعت خطط حقيقية ودرست وتنفذ. وأنا مش مؤسسة مؤامرة ومؤمن بنظرية المؤامرة، لا، على العكس تماما. لكن لما تقرأ كتاب مثلا هندسة الجمهور، كيف بيتم هندسة الجمهور مثل ما بتهندس أي عمارة، كيف أنت بتبرمجه. هذا كتاب ألفه أحد الأشخاص بيحكي عن دور الإعلام في هندسة الجمهور، كيف ما يضخ، وأنا وياك بنشتغل في صحيح. الإعلام وبنعرف صحيح. ما يضخ في الإعلام مش هباء منثورا. اللي فيش عنده رؤية إعلامية بيفشل، لو كان أشهر واحد في الدنيا يوم يومين أسبوع أسبوعين شهر شهرين بروح. بس اللي بيشتغل في بعد وبيشتغل برؤية وبيعرف شو الرأي العام، وكيف يتم الضحك على الرأي العام، وكيف بيتم في نظريات إعلامية، في نظرية القطيع حط راسك بين هالروس وقول يا تقطع الروس، وفي نظرية مش عارف كذا، وبيشتغل عليها هندسة الجمهور 100%. فبالتالي الناس بتصير عندها حالة لا مبالاة قاتلة تجاه قضايا كبيرة كبيرة، وبتنشغل بصغائر الأمور وتوافه الأمور، وبتصير هي بالنسبة لها القضايا الكبيرة. والاحتلال مبسوط لأنه الاحتلال ما بده يشغل راسه في هاي القصص. وبعدين بصير عندك النجاة الفردية. يا أحمد، أنت شو بدك بوجهة الراس ومنزل هذا البوست؟ إذا شو بده يفيدك أنت تنزل عن طول كرم وعن جنين؟ شو استفدت؟ تنحبس. تنحبس هلا، ومين إذا ارتميت في السجن مين بده يسأل فيك؟ فأنت بتقول بصير عندي رقابة ذاتية، فأنا بنشر، ببطل أنشر، صحيح. أو صحيح. أو صحيح. باختصر، أو ببطل أحكي، أو ببطل كذا. فبالتالي الدولة اللي بدها تحافظ على كينونتها لازم يكون هذا رد على أول إجابة السؤال. الدولة اللي بدها تحافظ على كينونتها بدها تقدر المواطن اللي عندها، وبدها تعرف إنه هذا الزلمة هي تقدّره، راس تقدّر مالها، ظرفه، ت ت وهو راس مالها. تكون واضحة، توضّح له، تحكي معه. يعني أنت كيف تفضّلت نقاش الوقت بالنسبة لإنه هو مكاشفة
لكل فكرة إنه عملتوا إجراء بسنة من السنين عشان بدكم تستقلوا، طب بنفع تراجعوا، طب صار في إرباك سنة بعد سنة. طب الاحتلال فعليا بالنسبة له يتعاطى مع موضوع الوقت بحساسية عالية، لأنه يعتقد إنه الوقت بالنسبة لهم مثل الموسيقى، يعني في ساعة محددة اللي يتم ضبط الدولة كلها بناء عليها. إحنا فعليا حالة المتاهة اللي موجودة، تعرف هذا النقاش مش بس بيني وبينك، هذا على مستوى الوزراء، على مستوى الأجهزة، على مستوى المؤسسات، على مستوى كل شيء داخل فلسطين. ففي هيك إشي بيشبه، يعني بيشبه وهم الاستقلال، وهم الدولة، وهم الفلسطيني المستقل، أو وهم حتى محاولة تجنب الحديث عن الاحتلال أو ظروفه ومواجهته. يعني ما بتعرف هو هون حتى مثل هذا الحوار سامر، يعني قدر الإمكان لما إجيت أنا وياك بدنا نحكي على الوقت تحديدا، ما قدرناش ما نحكيش فعليا عن الوضع اللي احنا بنعيش عليه، وعلى الوضع فعليا اللي آه على فكرة الاستقلال، والاستقلال باخدنا لمكان تاني، الاحتلال باخدنا لمكان تاني، والظرف اللي احنا بنعيشه اليوم، دخول العيد علينا. ففي حالة هيك انه بنقدر انا وياك نيجي نحكي عن الوقت زي كأنه في اوروبا. وهيك بعتقد محاولات السلطة احيانا باماكن او الحكومات بتقدر او بتيجي بتعمله بافتراض انه خلص بدنا نعزل حالنا عن كل الظروف اللي موجودة، وبدنا نعيش وهم يعني وهم الحكومة او وهم الاستقلال او وهم وهم الاستقرار، السيادة أسميها، وهم وهم السيادة. صحيح السيادة. صحيح صحيح. ليه؟ لأنه هو إحنا من حقنا يكون مستقلين، ومن حقنا يكون عندنا سيادة، ومن حقنا إحنا مش أقل من أي حدا في الدنيا، بالعكس تمامًا، إحنا من أكثر من ضحى على مدار 70 عام أطول احتلال حديث، ومن حقنا يكون عندنا حكومة وفصائل تحترم الشعب، ومن حقنا يكون عندنا شعب بيحترم قيادته وحكومته، ومن حقنا يكون عندنا حرية وديمقراطية. هاي مطالب أحمد، يعني الأصل إنه العالم الواعي زمان تجاوزها. يعني إيش بس للأسف الواقع عكس ذلك تمامًا. صحيح الواقع صحيح. إنه الاحتلال الإسرائيلي متحكّم فيك في شوربة المَيّة اللي بدك تشربها، متحكّم فيك في الكهربا اللي بدك، يعني تخيّل هلأ يقطع الكهربا الاحتلال بيفصل اللايف، تخيّل ما أبسطها. تخيّل إنه الاحتلال الإسرائيلي بكل سهولة وبكل بساطة بيسكّر حواجز، بيحوّل مدينة زي نابلس فيها 300 400 ألف شخص لسجن كبير وكنّك زلمة بتقدر تطلع. مين بده يقول لك وين بدك تطلع؟ أي سيادة. فالمواطن الفلسطيني كل دقيقة بمُر في تجربة بيثبت له إنه ما في سيادة. إحنا مش ضد السلطة ولا ضد إجراءات الحكومة، إحنا مطالبنا منهم إنهم يكونوا واقعيين، ولمّا يحكوا بشغلة يقدروا ينفذوها ولو كانت أبسط شيء الصوت ممكن. الصوت ما سامر. بدنا منهم ما بدنا منهم أحمد. اسمع، مش باقول لك رحم الله امرئ عرف قدر نفسه، إحنا بدنا كل حدا يعرف قدر نفسه. إحنا قادرين نواجه بدنا نواجه، مش قادرين نواجه بدنا نلاقي طرق تانية للمواجهة. إذا مش قادرين نغيّر الوقت بدنا نغيّر شغلة تانية، ما قدرناش نغيّرها ما نضحكش على حالنا. أنا بدي أعمل مشروع اقتصادي بدي أكون قادر على إني أوفر له كل مواد الخام فلسطينيًا، أما والله أعمل حالي فتحت مصنع وبالآخر كل المواد الخام تيجي من إسرائيل، معناته أنا باضحك على حالي، ما عنديش منتج وطني. ليش أقعد أحكي منتج وطني؟ أنا مع المنتجات الوطنية وفي منتجات وطنية وفي عقول فذة. بالمقابل هذا بخليني أحكي لك عن هاي العقول الفذة اللي ممكن لازم الجهات الرسمية تستعين فيها. ما بينفع أنا بس المسؤول هو اللي من راسه يطلع القرار و6 7 قاعدين بغرفة يقرروا عن بلد. هو وين؟ لسه هذا الوهم انا بالنسبه لي كمان بخلي طبقه محدده من المجتمع هي اللي تطلع على اكتاف الناس التانية. يعني انت لما بتيجي بتقول لي انه اوكي قاطعوا المنتجات الاسرائيليه، وتخليني انا اشتري منتجات تاجر ما اللي هو فلسطيني موجود وكافه المواد الخام تبعته موجوده من اسرائيل، انا فعليا مش عم بشتري منتج وطني. انا يمكن صحيح. جزء من الاحتلال، احتلال راس المال، هو احتلال يعني اسوا، اللي هو هذا الرجل الاعمال اللي مرتبط بالاحتلال بالكامل، هو ومصاريه وعيلته وناسه وأهله وكل شيء، وكل مخططاته وكل توجهاته. انه بالاخر بصنع الاشي جوا طول كرم او جوا رام الله، وكل اساسه اصلا من الاحتلال مش كتير بيعملوا منتج وطني يعني كمان. ف فبتحس كمان هون في وهم تاني، بس كمان هذا الوهم بنتج طبقة مستفيدة من كل هذه العشوائية وكل هذا الخلل وكل هذا الفوضى اللي احنا بنحكي عنها يعني. هو لا شك في كل ثورات العالم لازم يكون في طبقة تصعد على كتاف الفقراء والأغنياء أو كتاف عفوا المناضلين. مش بقول لك الوطنية للفقراء والوطن للأغنياء. للأسف هاي موجودة وعانينا منها صحيح من 1920 ومن قبل، ومن أيام ما قيل في الثورة العربية، وبعديها ال36 وبعديها 47 48 بعدين بالستينات وبالسبعينات
وبالانتفاضة الأولى برزت بشكل مرعب، وظهرت طبقات لم تكن أبدا متوقع أن تظهر في المجتمع الفلسطيني. في البداية كانت الطهارة والنقاء، ثم وصلنا إلى مرحلة من السوداوية بمكان خلت الناس تفقد الشغف تجاه العمل الوطني. جاءت انتفاضة عام 2000 ردت أعادت الشعور الوطني الحقيقي، وبلشت الناس تتحرك من جديد، وقدمنا يعني زهرة شبابنا في سجون الاحتلال وشهداء وأسرى وكذا. وبعد ذلك للأسف الشديد حدثت أحداث أخرى، فبالتالي أردنا انتكسنا على رؤوسنا. جاءت أحداث غزة الأولى والثانية 2008 2014 2018 2021، سيف القدس والحالة الوطنية غير المسبوقة، خاصة مع دخول أهلنا في ال48 للمواجهة وزلزلة الكيان من الداخل. بعد المشكلة أحمد إنه كل مرة لا نستفيد ولا نوظف التضحيات الجسيمة اللي بنقدمها لصالح الوطن. كل مرة بنخسر بأكثر. يعني معقول هيك الطبيعة البشرية؟ معقول هيك كل الثورات كل ما عملوا بثورة بيخسروا، بدل ما يفوزوا بردوا بيعملوا ثورة تانية بردوا بيخسروا برد؟ يعني ليه ما في عنا دائما، أنا بقول استثمار للتضحيات؟ ليه ما في عنا رؤية واضحة؟ كل التضحيات الجسيمة من أرواحنا وأعمارنا وكياننا ومجتمعنا ومثقفينا وواعينا ورجالنا ونسائنا وسنوات ضيعت معقول ما في حد قادر يعني يقدر يستثمر هاي التضحيات؟ ما في جناح سياسي يقدر يمثل الكل الفلسطيني، يقدر يقول للعالم بكفي يا عمي تعالوا، وإحنا كل مرة بدنا نعمل ثورة بدنا نرد نكسر مزيد من الأرض ومزيد من الناس، بدنا ثورة نتحرر فيها. ليه ما في؟ ليه غزة بعد كل 15 شهر عمالنا رجعنا نحكي عن معونة؟ ليه رجعنا نحكي عن كوبون؟ ليه رجعنا عن جنين وطول كرم لاجئ ومخيم ونازح دخل على الخط؟ معقول لهالدرجة إحنا ضعاف؟ معقول لهالدرجة إحنا مربكين؟ معقول لهالدرجة ما في عنا قيادة ورؤية واضحة؟ لهالدرجة كل حدا بيشتغل من راسه؟ لهالدرجة إحنا مش عارفين يعني نستثمر؟ والله أقسم بالله الواحد بيفقع يا زلمة من جواته. ما يعني والمصيبة إنه عنا والله العظيم عنا إمكانيات هائلة، وعنا ناس عندها رغبة في التضحية، وعنا عقليات فذة، ودائما بقول لك الفلسطيني علم العالم. ولما تشوف بعض دول الخليج بيطلعوا ناس بيقولوا لك أنا أفخر أن من علمني فلسطيني، أنت بتحط إيدك على راسك. أنت لما بتشوف ناس في اليمن بقول لك أنا اللي علمني فلسطيني، وبتشوف ناس في الكويت بقول لك أنا علمني فلسطيني، وفي الأردن بقول لك الفلسطينيين اللي بنوها واللي يا عمي والله عنا هيكم أنتوا اللي طلعتوا برا واستطعتوا إنكم تنجزوا. طب ليه لما بتكونوا جوا ما بننجز؟ ليه إحنا مش عمالنا جوا؟ لأنه الاحتلال سامر، بالمحصلة لأنه فعليًا بالمحصلة إحنا هي عنا. اللعنة. هي اللعنة هاي اللي إحنا سواء جوا أو برّا، ليش بننجز ليش ما ننجزش، ليش نفسيتنا جوا أو برّا، يعني من مكان التوقيت إلى حتى فعليًا عدم تأثُّري فيه برّا. بتخلّيه هذا حوار اللي بييجي بيفتح وأنا باتصل عليك تليفون وباقول لك بدنا نسجّل معك، بدنا نخوض بهذا الحوار أنا وياك، ما فينا نعمله. سامر بدي أجرّب أعمل شغلة أنا وياك. عادةً أخدنا الحديث بسرعة لإنه الإشي آني، وحتى لمّا أنت حكيت على رمضان والسحور نطّيت مباشرة. بس بالعادة التقارب ببلش بتعرف هيك في تقارب، بس أنا وياك متقاربين من قبل يا وتقاربنا سلام. بهذا الموضوع. بدي أسألك فعليًا كمان بنفس السياق، بسياق الفلسطيني، كل سنة ب ب ب بتأثّر كتير يعني على كونك فلسطيني أو على إنك شاهد على مرحلة ما، وعلى تأثُّرك بحدث ما اللي خلق منّك أو غيّر من شكل الفلسطيني اللي أنت موجود عليه اليوم. إذا بدي أرجع للصورة الأولى اللي صارت بنشأتك، أو القصص اللي واجهتها من الاحتلال والصور اللي صارت معك شهدت عليها بشكل مباشر، صارت معك أو مع حدا من حواليك وغيّرت علاقتك مع فلسطين، يعني شو أوائل المشاهد اللي بتعرّف علاقتك في الاحتلال فيها؟ والله أنا وعيت على الدنيا سنة ال87 لمّا انطلقت الانتفاضة، كنت طالب بالصف الأول. فأنا أذكر والدي لمّا ودّاني على المدرسة الله يرحمه، أنا وأخوي الأكبر منّي، كان أكبر منّي بصف، 1/9/87 كإنه اليوم تخيّل. كانت في دورية للجيش الإسرائيلي باب المدرسة، هاي الدوريات الصغار، اللي هي كانت 3 جنود، 2 قدّام وواحد يقعد عكسي خلفهم ورا. يجوز اللي عاشوا الانتفاضة الأولى بيذكروها، هي اللي الآن انقرضت بطّل يستخدمها الاحتلال. هاي كانت واقفة باب المدرسة، فأنا ما باعرف مين هادول، بس كنت شايف الناس خايفة. فمن يومها وعيت على إنه هادول عدو، هادول سرقوا أرضنا، هادول ما خلّونا نعيش طفولتنا. آآ كبرت أكتر شوي صغيرة، إجت أوسلو 93، ما لحقنا نعيش فترة الشباب، ولهي إجت الانتفاضة التانية سنة ال2000.
وكل الناس اللي عاشوا بمرحلتي أصغر مني أو أكبر مني، أنا مثلًا مواليد شهر 1/81، ممكن اللي أواخر السبعينات ل85، هاي المرحلة وأكتر شوي صغيرة. من كل ما نقعد مع بعض بنقول فعلًا إنه إحنا ما عِشنا حياتنا الطبيعية العادية. يعني ما في مرحلة كل 10 سنين في عندك إشي بيصير. إجت الانتفاضة، كنت أنا سنة أولى جامعة، وهون لعب دور كتير كبير، أو سنة تانية تقريبًا. إذا بدي أحكي بشكل مختصر، درست صحافة. وكنت أسأل حالي سؤال قبل الانتفاضة 99 تحديدًا، كنت أقول يا ولد أنت رايح تشتغل صحافة، هو في صحافة في البلد؟ فيش شهرين 3 اندلعت الانتفاضة، وسبحان الله دخلنا وانخرطنا في العمل، كنت طالب صحافة. في قصة لازم أحكيها وأنا كل مرة باحكيها. كتيرين من الناس بيقولوا لي إنه إحنا إذا درسنا مش رح نلاقي شغل بعد 4 سنين. باقول لهم الأرزاق بيد الله، وبيصير معك حدث بيقلب لك حياتك. أنا كنت متدرب، أو كنت عفوًا طالب، وكان في زميل إلي لازم أذكر اسمه لأنه هو شهيد رحمه الله، محمد البيشاوي. وأنا موجود في المكتب للعلم اللي اتدربت فيه سنة 2001. محمد هيك كان سنة رابعة وكان بيتدرب، فأنا ما بعرفه، أنا سنة أولى سنفور، صار حكي هيك بالصدفة في مساق في كذا، فبقول لي تعال على المكتب، وجابني على هذا المكتب، مكتب النجاح للصحافة. إمم. وصحفيين دكتور فريد أبو ظهير ودكتور أمين أبو وردة وقائمة من الصحفيين وزلام كبار، شو أنا سنفور صغير. فقال لي إذا بتحب يعني تيجي تتدرب وأنا باساعدك وكذا، وبلشت أكتب هيك بعض المقالات ومش عارف شو. استشهد محمد، اغتاله الاحتلال الإسرائيلي ب31/7/2001 مع القائد جمال منصور وجمال سليم وقائمة من الشهداء، مكتب صحافة. وذهب محمد وأنا الدكتور مدير المكتب قال لي تعال أنت مكانه. فسبحان الله باقول لهم ربنا قدر أن يستشهد إنسان حتى آتي مكانه وأعمل في هذا المكتب وأنطلق في العمل الصحفي. فسبحان الله، يعني هاي دايمًا القصة كل ما باروح عند طلاب الصحافة باحكي لهم إياها، باقول لهم إنه أنت ما بتعرف شو بيصير معك. ممكن صدفة صعبة أو حدث صعب إنك فقدت إنسان عزيز على قلبك، احتضنك بفترة قصيرة جدًا، لكن فتح لك باب، راح هو على الجنة وقال لك تعال مكاني اشتغل في العمل الصحفي. النقطة الثانية اللي أنا باحكيها وحقيقةً يعني مؤثرة فيّي كتير، حقيقةً أحداث الانقسام. مثلي مثل غيري عانيت منها كتير وما زلت أعاني منها، والله إنها شرخ في القلب. وأحزن جدًا إنه بعد من 2007 لليوم وإحنا ما زلنا بنحكي غزة وضفة وحماس وفتح، وما زالت المعايير ما اتغيرت. معايير للأسف الشديد إدارة المجتمع بناءً على عقلية فصائلية وليست عقلية مهنية. ودايمًا باقول لهم إذا اختلفنا معكم يا سُلطة أو حماس أو فتح، نختلف من باب المواطنة ولا نختلف من باب الحقد أو من باب الإقصاء. صحيح. وأنت ما بتحكم على أحمد وعسامر على توجهاته السياسية، أنا باحكم بناءً على مهنيته وأدائه. إحنا ما زال العقلية الفصائلية تتحكم فينا يا أحمد. وأنا عانيت، ممكن أقل واحد من اعتقالات سياسية. اعتقلت عند الأجهزة الأمنية أكثر من مرة، وكنت دايمًا أقول لهم إنه أنت بتعتقلني لإني صحفي لإني مخالفك، باقول لك أنت بتحرض. باقول له فرق شاسع بين التحريض وبين الانتقاد. أنا بانتقد ما باحرض. أنا لمّا باقول مش عاجبني وزارة الصحة وفيش دوا، هذا مش تحريض، هذا انتقاد. صحيح. ولمّا باقول الشوارع مكسّرة، أنا ما بانتقد ما باحرض الحكومة، أنا بانتقد ومن حقي إني أنتقد. فأنت ما تفكر كل ما أنا انتقدتك بانتقدك بناءً على عقلية سياسية أو توجيهات سياسية. أنا آرائي السياسية معروفة ومش باستحي منها، وهاي الطنجرة باقول لهم أنا حُر فيها، ما حدا له علاقة فيها. أنا حُر بأفكاري وآرائي، وأنا مش قرآن كريم، ممكن أغيّر وممكن أشوف إذا في شيء صح باغيّر عليه، مش متشبث فيها. بس لمّا تُدار البلد كلها بهاي العقلية، وبدناش نضل نقول غزة وضفة وجناحي وطن. حقيقةً أنت بتأسى لنفسك. لمّا ب7 أكتوبر الاحتلال الإسرائيلي نتنياهو الضربة القاسمة اللي أكلها، فورًا راح جاب أشد الناس المعارضين إله وأشركهم في الحكم، قال لهم تعالوا هي دار أبوي لحالي كاينة. جاب أكثر ناس كان يحلموا أن يجدوا نتنياهو في السجن، جانتس وجالنت، قال لهم تعالوا احملوا معاي. بغض النظر، بتلاقي الفرق إنه الاحتلال لمّا بياكل كف، وإن كان كَف قوي زي 7 أكتوبر، بس برضه حتى نكون منصفين بيعيد ترتيب نفسه. المجتمع في الداخل لا شك ارتبك الاحتلال، بس برضه في دولة بتحكمه، في منظومة، في قانون، في ساعة، في وقت، في صيفي، في شتوي، في نظام، في صحة، في تعليم، في خدمات. قبل شوي قُلت لك إحنا لمّا ناكل هواي ترتبك الحياة كلها، ساعة بتقلب البلد كلها. ما في منظومة، صح. ما في حياة صحيحة، ما في أسس متينة. ليش بعد 30 سنة من وجود السلطة مش قادرين نرتب حياتنا؟ ليه الدوا مش موجود في وزارة الصحة؟ ليه الشوارع مكسرة؟ ليه في ناس أباطرة؟ ليه في ناس طفرانين ومش لاقيين ياكلوا؟ ليه فيش عدالة؟
وين راحت الملايين والمليارات اللي دخلت على البلد؟ ليه مستثمرة بس بإيدين ناس معينين؟ ليه فيش طبقة وسطى في البلد؟ ما في طبقة وسطى، يا ناس فوق فوق يا تحت تحت. ليش الناس في رمضان تمد إيدها؟ ليه أنت تلجأ للمؤسسات الخيرية؟ وين راحت الدولة؟ وين الحكومة؟ وين الملايين اللي موجودة؟ هذا الحكي لازم نسأل حالنا سؤال، وفعلا هدول الناس لازم يتساءلوا، قفوهم إنهم مسؤولون. هذا الزلمة بده ينسأل، أي واحد بأي مكان في الدنيا، أنا قبل غيري أنا جاهز إني أكون مساءل. لكن أنت لما بتقبل على حالك تسلم أي منصب، إذا ما تسألتش في الدنيا بدك تتسأل في الآخرة. الله سبحانه وتعالى ما بروح من عنده شيء مثقال ذرة. الله سبحانه وتعالى اللي خلق كل هالكون كاتب لك كل كبيرة وصغيرة، بدك تعرف إنه في بالآخر في عقاب، إذا مش في الدنيا بالآخرة. هلا أمور دينية أنت مؤمن فيها مش مؤمن فيها، بس إحنا مؤمنين إنه أنت لازم هاي المنظومة اللي بتحكم البلد لازم تعيد حساباتها. بكفي يا جماعة الخير، مش قادرين تنتعزك من الاحتلال، بس في إجراءات دانية داخلية لازم تعيد ترتيبها. أما نضلنا عايشين بهاي الفوضى أمر ولا يمكن نقدر نتحرر، صحيح. لا يمكن أخي. ما في شعب بتحرر وهو عايش بهاي الفوضى. أنت عندك مشكلة، ناس آلاف البشر مخلصين وقدموا حياتهم في سبيل الله وفي سبيل فلسطين، ومستعد داره تروح وحياته تروح. طب مش هذا حرام نرد نرجع نحكي حماس وفتح؟ مش حرام نرد نرجع غزة وضفة؟ مش حرام نرد نحكي غني وفقير؟ مش حرام نرد نحكي أصفر وأخضر؟ مش حرام نضلنا نحكي بنفس العقلية الإقصائية؟ إلى متى؟ أحمد، أنا مستعد أرد أحكي لك، أتحداك بعد 10 سنين أرد أصور أنا وياك أظل أكتب لنا عمر بودكاست ونحكي عن الوقت وما تغيرتش وما انحلتش المشكلة. مشكلة رح صح. ترد تتصل علي ب 2036 و35 وتقول لي الله بعينك بدي منك ساعة الصيفي والشتوي. ليه؟ لأنه مش عمالنا بنستثمر التضحيات، مش عمالنا بندير البلد صح، مش عمالنا بنقرأ المعادلة صح. في مشكلة في إدارة البلد، في مشكلة بالعقليات الناس. كل العقليات المحترمة بيتم تنحيتها، كل الناس المحترمين عماله بيتم أو هو بيبعد لأنه بده يتبهدل إذا بده يستلم. عمالنا بنراكم على أخطاء، مش عمالنا بنحل. الاحتلال عدو ولازم نخلص منه، لكن الاحتلال عنده مؤسسة داخلية وعنده إشي خارجي. داخليا حاكم نتنياهو وديه على السجن، واحكي على أكبر مسؤول في البلد واحكي عن الفساد، وصحتك وعافيتك وتأمينك الصحي شغال وتعليمك شغال وحياتك شغالة. إحنا أي حدث بيصير بسكر البلد، بربك البلد. إحنا مش قادرين نقدر إنه نضرب ولا ما نضرب في يوم، مش قادرين نقدر نعمل حداد على شهيد ولا مش قادرين نعمل، مش قادرين نقدر إنه المدارس بالمنخفض الجوي تداوم ولا تسكر. تخيل ما أبسط. يعني إحنا نشرنا غسيل الوسخ في هذا البودكاست، بس هذا واقع، أنا زلمة واقعي. إحنا نعاني من مشكلة مش قادرين ننظم حياتنا الداخلية. يا أخي أمر الله الاحتلال، بس هذا لا يعني أن نعيش بهاي الفوضى العارمة اللي ما فيش إلها أي رؤية، ما فيش أي أمل للانتهاء منها. يعني لا انتخابات عارفين نعمل، ولا وحدة عارفين نعمل، ولا دولة عارفين نعمل، ولا تأمين صحي وأدوية عارفين نعالج، ولا ناس مريضة عارفين نوفر لها دواء، ولا عمليات منتظمة، ولا قضاء، ولا شرطة، ولا أمن، ولا استقرار، ولا فصائل، ولا مسيرات. إلى هذه الدرجة إلى هذه الدرجة أنا مصر إنه إحنا نعيش فوضى عارمة. لا يمكن أن نبقى على هذه أن نتحرر إذا بقينا على هذه الحال. صحيح. لازم بشكل بسيط الناس العقلاء الفهمانين اللي عندهم رؤية بغض النظر عن لونه، يا أخواننا مين ما كان يكون المهم بده يخدم البلد، تعال دير هالمؤسسات، تعال استلم، هات نساعدك، هات الناس أخي بتقدم وبتخرج وبتستعد. مجرد يشوفوا إنه أحمد وسامر صادق ويثقوا فيك بيعطوك حياتهم. الفلسطينيين مستعدين يعطوا، ما بيخلوش على فلسطين بأرواحهم، بدهم يبخلوا على مؤسسة. بس لما بيشوفوا بصير انتخابات بتفوز فئة معينة وبقول لك ممتاز وآدمي ومحترم وبدنا ندعمه وكلاتنا نسي ندعمه، بس لما بصير في تطبيق مش هيك القصة. لا رئيس الوزراء عارف، كل ما تغير رئيس وزراء بقول لك هذا الأفضل، بتتفاجئ إنه مش عماله بيشتغل صح. بيجي رئيس بلدية نفس القصة، رئيس مجلس نفس القصة، رئيس مجلس طلبة نفس القصة، مدير مؤسسة نفس القصة. طب ليه لما بتكون برا المؤسسة محترم وآدمي وعندك أفكارك، ولما بتستلم مش عمال الوضع؟ لأنها المؤسسة من جوا منخورة، فيها مشكلة. إحنا مش قادرين نواجه، إحنا مش قادرين نقيم بسطة بالشارع، مش قادرين ننظم سير، مش قادرين نحافظ على إشارة ضوئية. بالمحصلة مثل ما قالوا بعض الناس إنه إذا أنت لم تقف بطابور حتى تنتظر الصعود إلى الباص فلا أمل فيك. وأنا بحكي لك هذا الكلام صحيح. إحنا عمالنا للأسف قطيع في بعض الأحيان، عقلية القطيع تسيطر علينا
وبصير الوحدانية والفردية والنجاة الفردية هي الحل، وإنه أنت خلاص أنجو وليغرق الجميع. كل هاي إلها علاقة باللي قلت لك إياه، الاحتلال اللي موجود في بلادنا، والعقلية الإدارية اللي بتحكمنا، والظرف العام اللي إحنا بنمر فيه. وبرضه نكون صريحين، إحنا للأسف الشديد متروكين وحدنا، وهي مش كلام سياسي، هذا واقع وحقيقي. لأنه كثيرين من الناس اللي برا بيقولوا لكم أنتم ما بدكم تساعدوا حالكم، فإحنا ما بنقدر نساعدكم ولن نكون ملكيين أكثر من الملك. هاي القصص كلياتها يعني حياتي المهنية والصحفية وصلتني لهاي القناعة. ممكن أكون مخطئ، ممكن أكون يعني جلد نفسي أكثر من اللزوم وجلد مجتمعي أكثر من اللزوم، لكن دايما بقول شغلة مهمة، ومن تجاربي وعملي ممكن على مدار 25 سنة، البلد فيها خير وأهل الخير كتار، لكن صوتهم واطي. أنا دايما بقول صاحب راية الباطل عددهم قليل، لكنهم للأسف متحكمين في البلد وبلوع الحب رايتهم. وأصحاب راية الحق كتار بس خايفين وواطين صوتهم. إحنا لازم يجي يوم أصحاب راية الحق والباطل بغض النظر بأي إشي يعلي صوتهم. أصحاب رأي هدول إذا صوتهم عالي وتحركوا بشكل جماعي بيغيروا، لكن إذا ضلينا خايفين وكل واحد اللهم انجو بنفسي وبعائلتي، والله ستدمر البلد. والاحتلال لن يرحم أحد يا أحمد، لن يرحم أحد. يعني هذا أمر واضح إنه اليوم إحنا إسرائيل بعد 7 أكتوبر ليست كإسرائيل قبل 7 أكتوبر. واضح إنه المخططات اللي انعملت وجاهزة في الأدراج خرجت وداخلين في تنفيذها، وهم بطلوا يستحوا من ذكر هاي التفاصيل. وبالتالي أنا بقول للكبير والصغير، للذكر وللأنثى، للمسؤول والسائل، للسياسي والرئيس والفصيل، إنه كلياتنا للأسف هاي الفرصة تكاد تكون الأخيرة لحماية فلسطين وإبقاء فلسطين، وإلا والله لا 48 ولا 67 ستذكر أمام المرحلة اللي بتنتظرنا، لأنه ساعتها لن يكون هناك قضية فلسطينية وستمحى هاي القضية. وهذا ما لا نتمناه بعد كل هاي الدماء الزكية والطاهرة وكل هاي التضحيات اللي أقسم بالله يعني الإنسان يفخر إنه شعبه بهذا المستوى الراقي، لكن الصورة العامة للأسف صورة سوداوية. سامر شكرا جزيلا، يعطيك ألف عافية وممنون لك. كل عام وأنت بخير وكل سنة وأنت سالم. يعطيك السلام العافية. عليكم ورحمة الله.